بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد الأئمة والمهديين وسلم تسليما. قال تعالى: واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. فلتكن مشيئة الرب هكذا كما كانت دائما أن ينتصر الطغاة ويقتل الرسل والمؤمنون، فما خلقنا للدنيا بل للآخرة. اللهم إن كان هذا يرضيك فخذ حتى ترضى، أو لتتبدل مشيئة الرب، أو لتتبدل مشيئة الرب هذه المرة. يرى العالم كله قلة مستضعفة لا يملكون إلا يقينهم أن لا قوة إلا بالله، تنتصر وتهزم شر طغاة عرفتهم هذه الأرض. سيقول هؤلاء العلماء غير العاملين، بل قال بعضهم اقتلوا أحمد الحسن فهو يتكلم على العلماء. نعم، يتكلم على العلماء لأنه يريد إعادة سنة رسول الله غضة طرية. وأي علماء هم وهم يحاربون من يدعو إلى شيء من الحق، فكيف وأنا أدعوهم اليوم إلى الحق كله؟ سيرة الأنبياء والمرسلين، وسيرة الأئمة والأوصياء، سيرة محمد وعلي، وسيرة الحسين، وسيرة الإمام المهدي عليه السلام، سيرة عيسى عليه السلام الذي يقول خادمي يداي ودابتي رجلاي وفراشي الأرض ووسادي الحجر ودفئي في الشتاء مشارق الأرض وسراجي بالليل القمر وإدامي الجوع وشعاري الخوف ولباسي الصوف وفاكهتي وريحانتي ما أنبتت الأرض بالوحوش والأنعام. أبيت وليس لي شيء وأصبح وليس لي شيء وليس على وجه الأرض أحد ولم أأتي لأدعو إلى الحق كله، إلى الحق المطلق بدون تمهيد وتهيئة من الله سبحانه. لقد عرفكم الله حقيقة هؤلاء العلماء غير العاملين. لما بعث الله علماء دعوهم إلى شيء من الحق، وواجههم العلماء غير العاملين بالقتل والتشريد، قتلوا شخصياتهم ومهدوا للطغاة قتل أبدانهم وتشريدهم. وبين أيديكم السيد الخميني والسيد محمد باقر الصدر والسيد محمد صادق الصدر، عميت عين لا ترى الحقيقة أو أنها تتغاضى عنها. ما هذه المصيدة التي أوقعوكم بها أيها الناس؟ هل يعقل أنكم تقادون في كل مرة لقتل نبي أو وصي أو عالم عامل وتسيرون مع علماء الضلالة غير العاملين، حتى إذا تمت تصفيته لطمتم الصدور وأسبلتم دمع العيون وأبديتم الندم على فعلتكم القبيحة الشنيعة، ثم تعيدون الكرة مرة بعد أخرى وتتبعون علماء الضلالة غير العاملين، وتلدغكم نفس الأفعى
من نفس الجحر في المرات كلها. أفيقوا يا نيام، أفيقوا يا موتى، وما يستوي الأحياء ولا الأموات، إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. أفيقوا يا نيام، أفيقوا يا موتى، فهؤلاء العلماء غير العاملين لأجل دنياهم، لأجل دنيا هارون، يريدون قتل أو سجن موسى بن جعفر. أفيقوا يا نيام، أفيقوا يا موتى، ولا تتبعوهم وتسيروا معهم إلى هاوية الجحيم. ارجعوا إلى الله، فهو سبحانه في كل ما فعل ويفعل. قال تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وقال تعالى: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ارجعوا إلى الله، ارجعوا إلى الحق، ارجعوا إلى كتاب الله وصاحبه، فإن في رجوعكم إلى الحق خير الدنيا والآخرة، والخلاص لكم من العذاب في الدنيا والآخرة، ولا خيار آخر للخلاص. فهذا هو يوم الله الذي ينتصر فيه لأوليائه، وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.